السلام عليكم حبابنا، بمناسبة عيد كبير اليوم كاينه المليح ان شاء الله عند ولد عمي يوسف. قرب يا مريم، قربي. ها انتم الخير تبارك الله. زيدي يا مريم، زيدي، قربي، زيدي. ما نقدرش. زيدي، اش ما تقدريش؟ اخليك سير. زيدي زيدي، قربي. انا زايده. بسم الله ما شاء الله الرحمن. الله، واللي بغى اي حاجة يجيو ان شاء الله. كاينه انتم الخير تبارك الله. كاينه، كاين مازال من لهيها ان شاء الله. شو هذاك اللي في الحمر ديال ما داك اللي في الحمر عندك الصهيب عندك. تبارك الله راه كاين المليح ما شاء الله. واللي بغى شي حاجة غيجي عند ولد عمي يوسف، راه يتصاوب معاه. وغنخلي لهم النمرة ديالو. وغنخلي لكم النمرة ديالو تما في الفيديو ان شاء الله. شوفوا الخير. اي واحد جا راه غادي يجي يقول لي من طرف جاكوار صهيب، راه غادي يتهلا فيه. تبارك الله. شو الخير، شو الخير، شو الخير ما شاء الله. ولكن تواجد في عين الشق ولاد حدو. ما شاء الله الخير صهيب ياك. تبارك الله، اللهم بارك. ما شاء الله تبارك الله ما شاء الله. انا بدا كنشوف كنبرك وكنقول ما شاء الله، حيت هذا راه خير. ها انت شوف راك تبارك واحد الريحة. ها انت ما شاء الله. واخا انا خايفة، المهم انا غنشد. شوفوا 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 على مزياناتو. انا.